جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ثلاثی مجرد سے فارغ ہونے کے بعد ثلاثی مزید فی ہم نے شروع کیا تھا، اور ثلاثی مزید فی میں ہم الاحمرار و مصدر تک پہنچ گئے تھے۔ الاحمرار و کس کا باب ہے؟ ثلاثی مزید فی کے اصل میں دو قسمیں ہیں، ایک باہمزہ وصل اور ایک بے حمزہ وصل، یعنی ایک ملحق اور ایک غیر ملحق۔ تو جو غیر ملحق ہے اس جس کو مطلق بھی کہتے ہیں، اس کی دو قسمیں ہیں، نمبر ایک باہمزہ وصل، نمبر دو بے حمزہ وصل۔ تو باہمزہ وصل کے 9 ابواب ہیں، اور بے حمزہ وصل کے 5 ابواب ہیں۔ تو باہمزہ وصل کے جو پہلا باب ہے باب افتعال، دوسرا باب استفعال، تیسرا باب باب انفعال، چوتھا باب باب فعلال، اور پانچواں باب باب افعلال، جیسے چوتھا باب باب افعلال جیسے الاحمرار۔ تو الاحمرار مصدر کے ہم نے گردانیں پڑھ لی تھی، اور اس کے بعد ہے چھٹا باب باب افعال، باب افعال، پانچواں باب، اور چھٹا باب ہے باب افعال، اور ساتواں باب ہے باب افعال۔ اس میں دو ابواب رہ چکے ہیں، لکھنے والے نے شاید لکھے نہیں ہیں، باب افعی لال اور باب افعی عال، ایک سی شان۔ تو باب افعلال کے بعد باب افعی لال ہے، باب افعی لال الاحمیرار یا الاخشیشان۔ کسی ساتھی کو اگر صرف صغیر باب افعی لال کا یاد ہے تو وہ سنا دیجئے گا۔ سر جی الاخشیشان مصدر سے؟ جی، الاخشیشان و مصدر سے سنائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الاخشیشان مصدر سے اخشوشن یخشوشن اخشیشانا فهو مخشوشن واخشوشن اخشوشن یخشوشن یخشوشن اخشیشانا فذاك مخشوشن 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 لم يخشوشن لم يخشوشن لا يخشوشن لا يخشوشن لن يخشوشن لن يخشوشن لا يخشوشنن لا يخشوشنن لا يخشوشنن لا يخشوشنن الأمر منه اخشوشن لتخشوشن ليخشوشن ليخشوشن اخشوشنن لتخشوشنن ليخشوشنن ليخشوشنن اخشوشنن لتخشوشنن ليخشوشنن ليخشوشنن والنهي عنه لا تخشوشن لا تخشوشن لا يخشوشن لا يخشوشن لا تخشوشنن لا تخشوشنن لا
شوشنن لا يخشوشنن، لا تخشوشنن لا تخشوشنن، لا يخشوشنن لا يخشوشنن. والظرف منه مخشوشن، مخشوشنان، مخشوشنات. جی، اس کے ماضی مضارع وغیرہ شروع کریں. في الماضي مثبت معروف. اخشوشن، اخشوشنا، اخشوشنو، اخشوشنت، اخشوشنتا، اخشوشن. اخشوشنا، اخشوشنتا، اخشوشنتما، اخشوشنتم، اخشوشنتی، اخشوشنتما، اخشوشنتن، اخشوشنتو، اخشوشن. اور اس کا مجهول اخشوشن، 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 اخشوشنا، اخشوشنو، اخشوشنت، اخشوشنتا، اخشوشن، اخشوشنت، اخشوشنتما، اخشوشنتم، اخشوشنت، اخشوشنتما، اخشوشنتن، اخشوشنت، اخشوشن. کون کون سے حضرت ذرا فيلم شروع. مضارع مستمر معروف. يخشوشن، يخشوشنان، يخشوشنون، تخشوشن، تخشوشنان، يخشوشن، تخشوشن، تخشوشنان، تخشوشنون، تخشوشنين، تخشوشنان، تخشوشن، أخشوشن، نخشوشن. استمجول يخشوشن، يخشوشنان، يخشوشنون، تخشوشن، تخشوشنان، يخشوشن، تخشوشن، تخشوشنان، تخشوشنون، تخشوشنين، تخشوشنان، تخشوشن، أخشوشن، نخشوشن. في النفي جهة بلم در في المستقبل معروف. لم يخشوشن، لم يخشوشنا، لم يخشوشنو، لم تخشوشن، لم تخشوشنا، لم يخشوشن، لم تخشوشن، لم تخشوشنا، لم تخشوشنو، لم تخشوشنو، لم تخشوشنو، لم تخشوشني، لم تخشوشنا، لم تخشوشن، لم أخشوشن، لم أخشوشن، لم نخشوشن. اس کا مجهول لم يخشوشن، لم يخشوشنا، لم يخشوشنو، لم تخشوشن، لم تخشوشنا، لم يخشوشن، لم تخشوشن، لم تخشوشنا، لم تخشوشنو، لم تخشوشني، لم تخشوشنا، لم تخشوشن، لم أخشوشن، لم فعلا نخشوشن. فعلا وفي التأكيد بلن فعلا في المستقبل معروف. لن فعلا. یہ يخشوشن، ساتھ لن واقعی کیا یہ يخشوشنا، آپ لن نے کروایا؟ يخشوشنو، لن تخشوشنا، لن يخشوشن، لم تخشوشن، لم تخشو أي لن تخشوشن، لن تخشوشنا، لن تخشوشنو، لن تخشوشني، لن تخشوشنا، لن تخشوشن، لن أخشوشن، لن نخشوشن. اس کا مجهول لم ي... لن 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 يخشوشن، لن يخشوشنا، لن يخشوشنو، لن تخشوشن، لن تخشوشنا، لن يخشوشن، لن تخشوشن، لن تخشوشنا، لن تخشوشنو، لن تخشوشني، لن تخشوشنا، لن تخشوشن، لن أخشوشن، لن نخشوشن. لم تكد بنون تكد ثقيلة در في المستقبل معروف. لا يخشوشنن، لا يخشوشنان، لا يخشوشنن، لتخشوشنن، لتخشوشنان، ليخشوشنان، لتخشوشنن، لتخشوشنان، ليخشوشنان لتخشوشنن، ليخشوشنان ليخشوشنان، لتخشوشنن، لتخشوشنان، لتخشوشنن، لتخشوشنن، لتخشوشنان، ليخشوشنان، لأخشوشنن، لنخشوشنن، لتخشوشنان لتخشوشنان، لتخشوشنان، لأخشوشنن، لنخشوشنن. اس کا مجهول صحیح لا يخشوشنن، لا يخشوشنان، لا يخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنان، لا يخشوشنان، لا تخشوشنن، لا تخشوشنان، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنان، لا تخشوشنان، لا أخشوشنن، لا نخشوشنن. لام تكد بنون تأكيد خفيفة في المستقبل المعروف. لا يخشوشنن، لا يخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا أخشوشنن، لا نخشوشنن. اس کا مجهول لا يخشوشنن، لا يخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا أخشوشنن، لا نخشوشنن. عمل هذا المعروف اخشوشن، اخشوشنا، اخشوشنو، اخشوشني، اخشوشنا، اخشوشنا.
اس کا مجهول لتخشوشن لتخشوشنا لتخشوشنو لتخشوشني لتخشوشنا لتخشوشن لتخشوشن ل- لتخشوشن. اس کا غیر معروف لیخشوشن لیخشوشنا لیخشوشنو لتخشوشن لتخشوشنا لیخشوشن لأخشوشن لنخشوشن. اس کا مجهول لیخشوشن لیخشوشنا لیخشوشنو لتخشوشن لتخشوشنا لیخشوشن لأخشوشن لنخشوشن. ثقيلة کے ساتھ اخشوشنن اخشوشنان اخشوشنن اخشوشنن اخشوشنان اخشوشنان. اس کا مجهول لتخشوشنن اخشوشنان. لتخشوشن اخشوشنان اخشوشنان. اس کا مجهول لتخشوشنن لتخشوشنان لتخشوشنن لتخشوشن لتخشوشنن لتخشوشنان لتخشوشنن لتخشوشنن لتخشوشنان لتخشوشنان. غیب معروف لیخشوشنن لیخشوشنان لیخشوشنن لتخشوشنن لتخشوشنان لیخشوشنان لأخشوشنن لنخشوشنن. اس کا مجهول لیخشوشنن لیخشوشنان لیخشوشنن لتخشوشنن لتخشوشنان لیخشوشنان لأخشوشنن لنخشوشنن. کیا لام تاکید بانون تک امر حاضر معروف بانون خفیفہ اخشوش اخشوشن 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 اخشوشن. اس کا مجهول لتخشوشن لتخشوشن لتخشوشن. غیر معروف لیخشوشن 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 لتخشوشن لأخشوشن لنخشوشن. اس کا ليخشوشن مجهول لیخشوشن ليخشوشنا ليخشوشنو. لتخشوشن لتخشوشنا ليخشوشن. لأخشوشن لنخشوشن. لیخشوشن لیخشوشنا لیخشوشنو لی. استاد جی یہ غیب غیب مجهول لیخشوشن لیخشوشن. ليخشوشن ليخشوشن. جی لتخشوشن لیخشوشن لأخشوشن لنخشوشن. 5 سيرة. لیخشوشن لیخشوشن لتخشوشن لأخشوشن لنخشوشن. نہیں حاضر معروف لا تخشوشن لا تخشوشنا لا تخشوشنو لا تخشوشنني لا تخشوشنا لا تخشوشن. اس کا مجهول لا تخشوشن لا تخشوشنا لا تخشوشنو لا تخشوشني لا تخشوشنا لا تخشوشن. غیب معروف لا يخشوشن لا يخشوشنا لا يخشوشنو لا تخشوشن لا تخشوشنا لا يخشوشن لا أخشوشن لا نخشوشن. اس کا مجهول لا يخشوشن لا يخشوشنا لا يخشوشنو لا تخشوشن لا تخشوشنا لا يخشوشن لا أخشوشن لا نخشوشن. سجی ثقیلہ کے ساتھ لا تخ لا لا تخشوشنن لا تخشوشنان لا تخشوشنن لا نہیں لا تخشوشنن لا تخشوشنان لا تخشوشن لا تخشوشن لا تخشوشان لا تخشوشنان. اس کا مجهول لا تخشوشن لا تخشوشان لا لا تخشوشن تخشوشنن. لا تخشوشنن لا تخش لا تخشوشن لا تخشوشان لا لا تخشوشن تخشوشنن. لا تخشوشنن. یہ استاد جی جمع لا مذکر حاضر. تخشوشنن لا تخشوشنان لا تخشوشنن. جی استاد جی لا تخشوشنن لا تخشوشنان لا تخشوشنن لا تخشوشنن لا تخشوشنان لا تخشوشن. لا تخشوشنان. لا تخشوشنان لا تخشوشنان. غیب معروف لا يخشوشنن لا يخشوشنان لا يخشوشنن
لا تخشوشنن، لا تخشوشنان، لا يخشوشنان، لا لا أخشوشنن، يخشوشنان. لا يخشوشنان، لا أخشوشنن، لا نخشوشنن. اس کا مجهول: لا يخشوشنن، لا يخشوشنان، لا يخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنان، لا يخشوشنان، لا أخشوشنن، لا نخشوشنن. ثقيلة خفيفة كذا: لا تخشوشن، لا تخشوشن، لا لا تخشوشن، لا تخشوشنان، تخشوشن، لا تخشوشنون، لا تخشوشنين. لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا لا تخشوشنون، تخشوشنن. لا تخشوشنن. اس کا مجهول: لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن. لا غیر معروف: تخشوشنين. لا تخشوشنن، لا تخشوشنن. لا يخشو، غیر معروف: لا يخشوشنن، لا يخشوشنن. نہیں، لا تخشو، لا يخشوشنن، لا يخشوشنن، لا تخشوشنن، لا تخشوشنن، لا اخشوشنن، لا نخشوشنن. اس کا مجهول: لا يخشوشنن، لا يخشوشنن، لا تخشوشنن، لا اخشوشنن، لا نخشوشنن. یہ صحیح ہو گیا. اس میں فعل: اخشوشن، یخشوشن، اکشیشان، فو مخشوشن، مخشوشن، مخشوشنان، مخشوشنون، مخشوشنۃ، سر اس کا اس میں فاعل ہوگا؟ جی جی بالکل ہوگا، ہر ایک کا ہوتا ہے اس میں، فائل کیوں نہیں؟ جی پڑھتے رہو. جی کلیم اللہ کدھر چلے گئے؟ اس سے اگلا باب ہے، باب ہے. اکشوشن، یکشوشن، اکشیشان. اس سے اگلا باب ہے نا، باب فعال سے، باب افعلال، باب فعلال افعال. تو ہو گیا باب افعوال، جیسے العجل واز، یہ پڑھ لیں. اجلاوز ہے اجلاوز. جی جی میں صحیح. پڑھوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی آپ پڑھ لیں، آپ پڑھ اجلوز، لیں، وہ دوسرے ساتھی پڑھ لیں. اجلوز يجلوز اجلوازا فهو مجلوز، مجلوز يجلوز اجلوازا فذاك مجلوز، مجلوز مجلوز. لم يجلوز لم يجلوز، لا يجلوز لا يجلوز، لن يجلوز لن يجلوز، لا يجلوزن لا يجلوزن، لا يجلوزن لا يجلوزن. الأمر منه اجلوز لتجلوز، ليجلوز ليجلوز، يجلوزن لتجلوزن، ليجلوزن ليجلوزن، يجلوزن لتجلوزن، ليجلوزن ليجلوزن. والنهي منه لا تجلوز، لا تجلوز، لا يجلوز لا يجلوز، لا تجلوزن لا تجلوزن، لا يجلوزن لا يجلوزن، لا تجلوزن لا تجلوزن، لا يجلوزن لا يجلوزن. الظرف منه مجلوز، مجلوزان، مجلوزات. ماضی مضارع شروع کریں. اجلوز اجلوزا اجلوزوا اجلوزت اجلوزتا اجلوزنا اجلوزت اجلوزتما اجلوزتم اجلوزت اجلوزتما اجلوزتن اجلوزت اجلوزنا اجلوز اجلوزا اجلوزوا اجلوزت اجلوزتا اجلوزنا اجلوزت اجلوزتما اجلوزتم اجلوزت اجلوزتما اجلوزتن اجلوزت اجلوزنا يجلوز يجلوزان يجلوزون تجلوز تجلوزان يجلوزن تجلوز تجلوزان تجلوزون تجلوزين تجلوزان تجلوزنا.
أجلوز نجلوز يجلوز يجلوزان يجلوزون تجلوز تجلوزان يجلوزن تجلوز تجلوزان تجلوزون تجلوزين تجلوزان تجلوزن أجلوز نجلوز لم يجلوز لم يجلوزا لم يجلوزوا لم تجلوز لم تجلوزا لم يجلوزنا لم تجلوز لم تجلوزا لم تجلوزوا لم تجلوزي لم تجلوزا لم تجلوزنا لم أجلوز لم نجلوز لم يجلوز لم يجلوزا لم يجلوزوا لم تجلوز لم تجلوزا لم يجلوزنا لم تجلوز لم تجلوزا لم تجلوزوا لم تجلوزي لم تجلوزا لم تجلوزنا لم أجلوز لم نجلوز لن يجلوز لن يجلوزا لن يجلوزوا لن تجلوز لن تجلوزا لن يجلوزنا لن تجلوز لن تجلوزا لن تجلوزوا لن تجلوزي لن تجلوزا لن تجلوزنا لن أجلوز لن نجلوز تجلوز لن يجلوزا لن يجلوزوا لن تجلوز لن تجلوز لن يجلوزنا لن تجلوز لن تجلوز لن تجلوزوا لن تجلوزي لن تجلوز لن تجلوزنا لن أجلوز لن نجلوز لا يجلوزن لا يجلوزان لا يجلوزن لا تجلوزن لا تجلوزان لا يجلوزناني لا تجلوزن لا تجلوزان لا تجلوزن لا تجلوزن لا تجلوزان لا تجلوزناني لا أجلوزن لا نجلوزن لا يجلب وزن لا يجلب وزن لا يجلب وزن لا تجلب وزن لا تجلب وزن لا يجلب وزنان لا تجلب وزن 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 لا تجلب وزنان لا أجلب وزن لا نجلب وزن لا يجلب وزن لا يجلب وزن لا تجلب وزن لا تجلب وزن لا تجلب وزن لا تجلب وزن لا أجلب وزن لا نجلب وزن لا يجلب وزن لا يجلب وزن لا تجلب وزن لا تجلب وزن لا تجلب وزن لا تجلب وزن لا أجلب وزن لا نجلب وزن اجلوز اجلوزا اجلوزو اجلوزي اجلوزا اجلوزنا اجلوزن اجلوزان اجلوزن اجلوزن اجلوزان اجلوزنان اجلوزن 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 لتجلوز لتجلوزا لتجلوزو لتجلوز لتجلوزا ليجلوزنا لأجلوزن نجلوز لتجلوزن لتجلوزان لتجلوزن لتجلوزن لتجلوزان لتجلوزنان لتجلوزن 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 ليجلوز ليجلوزا ليجلوزوا لتجلوز لتجلوزا ليجلوزن ليجلوز لنجلوز ليجلوزن ليجلوزان ليجلوزن لتجلوزن لتجلوزان ليجلوزنان ليجلوزن ليجلوزن لتجلوزن لأجلوزن لنجلوزن ليجلوز ليجلوزا ليجلوزوا لتجلوز لتجلوزا ليجلوزنا لأجلوز لنجلوز ليجلوزن ليجلوزان ليجلوزن لتجلوزن لتجلوزان ليجلوزنان لأجلوزن لنجلوزن ليجلوزن ليجلوزن لتجلوزن لأجلوزن لنجلوزن لا تجلوز لا تجلوزا لا تجلوزوا لا تجلوزي لا تجلوزا لا تجلوزنا لا تجلوزن لا تجلوزان لا تجلوزن لا تجلوزن لا تجلوزان لا تجلوزنان لا تجلبزن لا تجلبزن لا تجلبزن لا تجلبز لا تجلبزا لا تجلبزوا لا تجلبزي لا تجلبزا لا تجلبزنا لا تجلبزن لا تجلبزان لا تجلبزن لا تجلبزن لا تجلبزان لا تجلبزنان لا تجلبزن لا تجلبزن لا تجلبزين لا يجلبز لا يجلبزا لا يجلبزوا لا تجلبز لا تجلبزا لا يجلبزنا لا أجلبز لا نجلب لا نجلبز لا يجلبزن لا يجلبزان لا يجلبزن لا تجلبزن لا تجلبزان لا يجلبزنان لا يجلبزن لا نجلبزن لا يجلبزن لا يجلبزن لا تجلبزن لا أجلب لا أجلبزن لا نجلبزن لا يجلبز لا يجلبز لا يجلبز لا تجلبز لا تجلبز لا يجلبزن لا أجلبز لا نجلبز لا يجلبزن لا يجلبزان لا يجلبزن لا تجلبزن لا تجلبزان لا يجلبزنان لا أجلبزن لا نجلبزن لا يجلب وزن لا يجلب وزن لا تجلب وزن لا أجلب لا أجلب وزن لا نجلب وزن اسم فاعل مجلوزون مجلوزان مجلوزون مجلوزة مجلوزتان مجلوزات اسم مفعول مجلوزون مجلوزان مجلوزون مجلوزة مجلوزتان مجلوزات اسم ظرف مجلوزون مجلوزان مجلوزات سر جی مکمل ہو گئی جی ماشاءاللہ. اگلا باب شروع کر لیں. باب افاعل الثاقل یا الثاقل خود شروع کر لیں.
الثاقل يثاقل الثاقلا هو مثاقل مثوقل يثاقل يثاقلا فذاك مثاقل مثاقل مثوقل لم يثاقل لم يثاقل لا يثاقل لا يثاقل لن يثاقل لن يثاقل لا يثاقلن لا يثاقلن لا يثاقل لا يثاقل الأمر من الثاقل تثاقل يثاقل يثاقل يثاقلن لتثاقلن ليثاقلن ليثاقلن يثاقلن لتثاقلن ليثاقلن يثاقلن النهي لا تثاقل لا تثاقل لا يثاقل لا يثاقل لا تثاقل لا تثاقلن لا تثاقلن لا يثاقلن لا يثاقلن لا تثاقل لا تثاقل لا يثاقل لا يثاقل الظرف من إثاقل تثاقل يثاقل يثاقل إثاقلن لتثاقلن ليثاقلن ليثاقلن إثاقل لتثاقل ليثاقل ليثاقل والنهي لا تثاقل لا تثاقل لا يثاقل لا يثاقل لا تثاقلن لا تثاقلن لا يثاقلن لا يثاقلن لا تثاقلن لا تثاقلن لا يثاقل لا يثاقلن الظرف من مثاقل مثاقلان مثاقلات. ماشاء اللہ. ماضی مضارع وغیرہ پڑھ لے جی. ساقل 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 ساقلت ساقلت ساقلنا ساقلت ساقلت ما ساقلت من ساقلت ساقلت ما ساقلت ساقلت ساقل سوقل سوقلا سوقلو سوقلت سوقلت سوقل سوقلت سوقلت ما سوقلت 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 ما سوقلت سوقلت سوقلنا يساقل يساقلان يساقلون تساقلوا تساقلان يساقلنا تساقلوا تساقلان تساقلوا تساقلين تساقلان تساقلا ساقلون ساقلوا يساقلوا يساقلان يساقلوا تساقلوا تساقلان يساقلا تساقلوا تساقلان تساقلوا تساقلين تساقلان تساقلا ساقلوا ساقلوا لم يساقل لم يساقلا لم يساقلوا لم تساقل لم تساقلا لم يساقلا لم تساقل لم تساقلا لم تساقلوا لم تساقل لم تساقلا لم تساقل لم تساقل لم نساقل لم يساقل لم يساقلا لم يساقل لم تساقل لم تساقل لم يساقل لم تساقل لم تساقل لم تساقل لم تساقل لم تساقل لا لم تساقل لم تساقل لم نساقل لن يساقل لن يساقل لن يساقلوا لن تساقل لن تساقل لن يساقل لن تساقل لن تساقل لن تساقلوا لن تساقل لن تساقل لن تساقل لن أساقل لن نساقل لن يساقل لن يساقل لن يساقلوا لن تساقل لن تساقل لن يساقل لن تساقل لن تساقل لن تساقلوا لن تساقل لن تساقل لن تساقل لن أساقل لن تساقل لا يساقلن لا يساقلان لا يساقلن لا تساقلن لا تساقلان لا يساقلان لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلن لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلان لا أساقلن لا تساقلن لا يساقلن لا يساقلان لا يساقلن لا تساقلن لا تساقلان لا يساقلان لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلن لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلان لا أساقلن لا نساقلن لا يساقلن لا يساقلن لا تساقلن لا تساقلن لا تساقلون لا تساقلن لا أساقلن لا تساقلن لا يساقل لا يساقل لا تساقل لا تساقل لا تساقل لا تساقل لا أساقل لا نساقل ساقل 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 لتساقل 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 لتساقلن لتساقلان لتساقلن لتساقلن لتساقلان لتساقلن لتساقل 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 ليساقل يساقل ليساقل لتساقل لتساقل ليساقل ليساقل نساقل يساقلن يساقلان يساقلن لتساقلن لتساقلان يساقلن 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 لتساقلن يساقلن لنساقلن يساقل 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 لتساقل لتساقل يساقلن يساقل يساقل يساقلن يساقلان يساقلن لتساقلن لتساقلان يساقلن يساقلن لنساقلن يساقلن يساقلن لتساقلن يساقلن لنساقلن نہیں لا تساقل لا تساقل لا تساقلوا لا تساقل لا تساقل لا تساقل لا تساقل لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلن لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلان لا تساقلن لا تساقلوا لا تساقلن لا تساقل لا تساقل لا تساقلوا لا تساقل لا تساقل لا تساقل لا تساقلن لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلن لا تساقلن لا تساقلان لا تساقلان لا تساقلن لا تساقلن لا تساقل لا يساقل لا يساقل لا يساقل لا تساقل لا تساقل لا يساقل لا ساقل لا ساقل لا يساقلن لا يساقلان لا يساقلن لا تساقلن لا تساقل لا تساقلان لا يساقلان لا أساقلن لا نساقلن لا يساقل لا يساقل لا تساقل لا أساقل لا نساقلن
لا يساق لا يساق لا لا يساق لا تساق لا تساق لا لا يساق لا لا جی ٹھیک ہے، آواز کٹ رہی ہے آپ۔ مساقل مساقلان مساقلون مساقلة مساقلتان مساقلات اسم مفعول مساقل مساقلان مساقلون مساقلة مساقلتان مساقلات اسم ظرف مساقل مساقلان مساقلات. سجی مکمل ہو گئے. ٹھیک ہے، باب طہر کا صرف صغیر پڑھ لیے، باب فاعل، اطہر یطہر. اطهر يطهر يطهرا هو مطهر مطهرا يطهر يطهرا فذاك مطهر مطهر مطهرا لم يطهر لم يطهر لا يطهر لا يطهر لن يطهر لا يطهر لا يطهرن لا يطهرن لا يطهر لا يطهرن الأمر اطهر لتطهر يطهر يطهر اطهرن لتطهرن ليطهرن ليطهرن اطهر لتطهر يطهر يطهر نهي لا تطهر لا تطهر لا يطهر لا يطهر لا تطهرن لا تطهرن لا يطهرن لا يطهرن لا تطهر لا تطهر لا يطهر لا يطهر الظرف مطهر مطهران مطهرات. صحیح ہے. ٹھیک ہے، اگلے جو اہم ابواب ہے، بے حمز وصل کے 5 ابواب ہے، باب افعال، باب تفعیل، باب مفعالہ، باب تفاعل، باب تفاعل. تو یہ 5 ابواب آپ حضرات نے اپنے ساتھ یاد کر کے لانے ہیں. میں کسی سے کوئی بھی بگردان سن سکتا ہوں. جس طرح ثلاثی مجرد کے اہم ہیں، اور یہ جو 9 ابواب ہم نے پڑھ لیا، اس میں باب افتعال اور استفعال صرف اہم ہے، باقی اہم نہیں ہے. افتعال اور استفعال اور انفعال یہ 3 اہم ہے. اور اگلے جو 5 ابواب ہے، باب افعال جیسے الاکرام، اور باب تفعیل جیسے التصریف، اور باب مفعالہ جیسے مقاتلہ قاتل یقاتل، اور باب تفاعل جیسے التقابل، اور باب تفاعل جیسے التقبل. یہ سب سے اہم ابواب ہے. یہ اہم ابواب آپ حضرات نے کر کے آنے ہیں، ٹھیک ہے جی. جی استاد جی انشاءاللہ. یہ آپ حضرات دہرائے اپنے ساتھ. اگر سمجھ نہیں آتا تو مجھے بتائیں، میرے سے سوال کریں، میں پھر بھیج دیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. اور میرے پاس ان کا وہ بھی ہے، پورا PDF ٹائپ بھی ہے. میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ حضرات کے ساتھ ان ابواب کا یہ شیئر کروں. لیکن یہ ابواب چونکہ تفصیلی ہوتی ہے، تفصیلی یہ بڑی کتابوں میں ابواب الصرف میں بھی لکھے ہوں گے، اور اسی طرح جو ہے نا وہ ارشا انوار الاشرفیہ میں بھی، الصرف العزیز میں، تدریب الصرف میں، کافی سارے کتابیں ہیں صرف کے شروحات. جب آپ وہ سرچ لگائیں گے نا گوگل پہ، تو آپ کے سامنے سینکڑوں کتابیں آ جائے گی صرف کی. تو کسی بھی کتاب سے آپ اس کو لے سکتے ہیں. استاد جی آپ نے جو باب بتائے ہیں زیادہ استعمال ہونے والے، ایک دفعہ دوبارہ بتا سکتے؟ باب افعال افتعال، پہلے تو افتعال. یہ، پہلے تو آپ کے سامنے یہ اسکرین پہ لگے ہوئے ہیں، ذرا پڑھ لیجئے گا. جی جی ثلاثی مزید فی کے مشہور 8 ابواب ہے، نظر آ رہے ہیں؟ جی جی نظر آ رہے ہیں. جی، افعال، تفعیل، مفعالہ، تفاعل، تفاعل، افتعال، انفعال، استفعال. ٹھیک ہے، یہ 8 ابواب جی ہیں. یہ خود بخود آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. یہ کثرت کے ٹھیک ہے. ساتھ عربی کتابوں میں، حدیث میں، قرآن میں استعمال ہو چکے ہیں. جی استاد جی. جی، اسی کو پھر آپ فالو کر سکتے ہیں. استاد صاحب تشریف لا چکے ہیں، پھر انشاءاللہ